نصوص. يعني الرحالة المسلمين والعرب كان لهم دور كبير ببناء الهوية أي نعم، الوطنية نعم، النرويجية. نعم، مم. ممكن نقول هكذا. شوية مبالغة ولكن ممكن نقول هكذا. فرص العمل نعم. بالنسبة للمسلمين، ما بعرف يعني أنت قديش في عندك خلفية، بس في معاناة يعني واضحة إنه يحصلوا على عمل، خاصة إذا كانت الأسماء بيحملوا أسماء نعم. واضحة مسلمة، محمد، عبد الله، عبد الرحمن. هذا المشكل موجود، وأيضا لأن هم الآن يدخلون في كل مجال العمل. كما قلت يعني في البداية كانوا في الطرف، ومش واحد أي واحد يعني ولا واحد يهتم بهم لأنه كانوا في الطرف. الآن دخلوا المجتمع، وطبعا إذن يكون يعني هذه المشاكل تتوفر. وفي للأسف من يغير الاسم ويحاول بأي طريقة أن يدخل يعني تحت إذا قلنا يعني إذا أخذنا مثلا كلمة حجاب، فمعنى كلمة حجاب سطر، صح؟ حاجز، هذا يسطر. ممكن سطر يعني الكلمة هذه في القرآن سطر على القلب. يعني واحد لا يريد أن يفهم ولا يريد أن يشوف الواقع، فهذا شيء آخر تماما. ولكن جزء منه يعني صح. موجود في الكلمة. هذه المعاني موجودة. يا أهلا وسهلا. الحلقة اليوم كانت مميزة مع باحثة اسمها نورا إجن بقسم دراسات اللاهوتية بجامعة أوسلو. الحديث كان كتير شيق اليوم. حكينا عن القرآن، الترجمات، ترجمة القرآن، كيف يتم ترجمته، وليش في عدد كتير كبير من ترجمات القرآن للغات الإسكندنافية. حكينا عن تأثير الإسلام والمسلمين على المجتمع الإسكندنافي والمجتمع النرويجي، تأثير النرويجيين أو المجتمع النرويجي على الإسلام والمسلمين. حكينا عن بعض التجارب، حكينا عن كيف أول حدا مسلم وصل لهون من مئات السنين، وشو كتب عن الفايكنج واللي هو ابن فضلان. كانت حلقة ممتعة، بتمنى أن تشوفوها وتشاركوها مع أصدقائكم يلي بتتوقعوا أن تكون مهمة بالنسبة لهم. كان معكم أنا علاء سامي من بودكاست غربيين، ومن وراء الكاميرا عايشة يقول. شكرا كتير وخلينا نبلش. يا أهلا وسهلا. أهلا. كيف الحال؟ الحمد لله، الحمد لله، مبسوطة الحمد لله. وكيفك؟ هل أنت جاهزة؟ أنا الحمد لله كويس. وين تعلمتي عربي؟ أنا في الجامعة. أوكي، ما رحتي لدولة عربية؟ رحت يعني بعد فترات قصيرة أكثر شيء. يعني فترات بعد فترات طويلة كمان، ولكن أكثر شيء فترات قصيرة كان للدراسة. بس ما عشتي بأي دولة عربية مدة طويلة؟ عشت في يعني رحت وجيت دائما. رحت وجيت الإمارات وقطر والجزائر أكثر شيء. الجزائر. الجزائر سنويا أروح. شو سبب الاهتمام؟ زوجي الجزائري. اوكي، ميك سنس. نعم. اهلا وسهلا. اهلا. نورا أجن. نعم. بقسم الدراسات اللاهوتية بجامعة أوسلو، صح؟ نعم. كلية اللاهوت. كلية اللاهوت. كلية اللاهوت. شو يعني اللاهوت؟ كلية مستقلة يعني. تاريخيا طبعا هي كلية للدين المسيحي. وبعد ذلك كبروا في مواضيع الدراسة في الديانات. أوكي. فأنا أدرس أكثر شيء الإسلاميات. أكيد هناك. أوكي، فهي كلمة اللاهوت أو الإيتيولوجي يعني تيولوجي. لأنه نحن بالإسلام كلمة اللاهوت معنا معروفة كتير. نحن نقول مثلا التوحيد، أو ما بعرف شو في كلمات تانية تعبر عن نفس المعنى. طبعا يعني في الدراسات الإسلامية نقول علوم الدين مثلا.
ولكن لاهوت طبعا شوية أوسع من ذلك لأنه تاريخي أكثر شيء. ونقول أيضا على دراستي أنا نقول استشراق. أنت بدأتي بالاستشراق؟ طبعا بدأت هذا هو اللي كان موجود هنا بجامعة أوسلو. يعني استشراق بمعنى ليس بمعنى الإيديولوجية فقط، بمعنى الأكاديمية، يعني دراسة الدين والحضارة من خلال النصوص ومن خلال اللغة. وشو سبب اهتمامك باللغة العربية والدين الإسلامي؟ طبعا لازم أرجع إلى أيام زمان. كنت في أواخر العشرينيات أسلمت. أوكي. وطبعا كنت قد قرأت القرآن المترجم، بعض الكتب، بعض نصوص. في ذلك الوقت ما كانش كثير كتب باللغة النرويجية، حتى بالإنجليزية ما كانش كثير كما الآن. يعني هذا منذ 30 سنة أو أكثر من 30 سنة. ولكن مع ذلك يعني اكتشفت أنه مستحيل واحد يفهم الدين، يفهم القرآن، يتعمق في فهم الدين بلا لغة. مستحيل. وأنا كنت أشتغل. كنت يعني دراستي الأولى كانت كمكتبية، كنت أشتغل في مكتبة. حاولت هكذا يعني 2 ساعة في الأسبوع هكذا باش أتعلم، لكن مستحيل واحد صح. يعني اللغة بحر، لازم واحد يتعمق ويلتزم ويستعمل وقت. فدخلت دراسة في جامعة أوسلو وبدأت أن أدرس اللغة. هل اهتمامك باللغة العربية هل أنت أسلمتي لاهتمامك باللغة العربية ولا الإسلام بعد؟ العكس. أنا بدأت أن أدرس اللغة كي أفهم الدين، كي أفهم القرآن. وبعد ذلك لما درست اللغة يعني اكتشفت أن اللغة بحد ذات هي حاجة جميلة، وهي يعني حببت اللغة كلغة. أوكي. أيضا يعني وكحضارة طبعا. وكان مش فقط يعني اللغة مش فقط وسيلة لأفهم الدين، ولكن هي أيضا وسيلة لأفهم التاريخ وأفهم الحضارة وأفهم الثقافة. وأكثر شيء يعني أدخل في هذا المجال بصفة أعمق. وشو سبب اهتمامك بالإسلام، أو شو الدافع يلي خلاك تأسلمي؟ هذه قصة أخرى. طبعا أوكي. يعني أكثر شيء التوحيد، أكثر شيء العلاقة بين نفسي والله. علاقة مباشرة بلا أي واسطة، بلا أي شيء. هذا هو الأساس يعني. والسجود في الصلاة هذا هو. هذا يرجع كل شيء إلى ذلك. صح. أوكي. التعمق بالدين قلتي إنه يعتمد اعتماد كبير على اللغة. ليش؟ شو ما فهمت. لماذا إنه ليش دائما الاهتمام مثلا بالديانة الإسلامية معتمدة على اللغة لحتى الواحد يقدر يتعمق؟ يعني أقول ليش، لأن يعني لماذا ما في لأن القرآن باللغة العربية. والقرآن يعني هو النص أصلا، هو لغة. فبلا لغة كيف توصل إلى الأسرار؟ أوكي. فبالدراسة تبعك قلتي إنه تقريبا بال170 سنة الماضية لحد 2015 تم ترجمة وإعادة ترجمة القرآن لأكثر من 14 مرة للغات الإسكندنافية الثلاثة، السويدية والدنماركية والنرويجية. نعم صح. ليش؟ إنه شو السبب إعادة ترجمة القرآن؟ في كثير أسباب، مش سبب واحد فقط. أظن لأن طبعا أول شيء لأن تفسير الكتاب
متعدد، فممكن واحد يفهم شيء والآخر يفهم شيء آخر من نفس الآية أو نفس الكلمة حتى. طبعا هذا من ناحية. ومن ناحية أخرى أيضا أن أرادوا أكثر من شخص أن كيف نقول أن تستمتعوا يضع بصمته الخاصة. نعم، يضع بصمته الخاصة وبصمة ممكن أيديولوجية أو ممكن أيضا الجمعية أو المجال في المجتمع، يعني الأكاديمي من جهة والجماعات الدينية من جهة أخرى، وكل واحد عنده مفهوم للنص طبعا، وأيضا يعني مفهوم لمكانته في المجتمع. فلذلك وأيضا مرة كما قلت وقت طويل، ف170 سنة أكيد لازم أكثر من ترجمة في هذا الوقت الطويل. أوكي، هلأ ترجمة القرآن بشكل عام، لحتى أنا بدي أفهم أولا كيف يعني شو يعني ترجمة القرآن، بعدين بسأل عن الترجمة. هل بيتم ترجمة التفسير ولا القرآن بالنص القرآني الأساسي؟ نعم، كل مترجم يستعمل أسلوب خاص به. ففي من رجع إلى اللغة وفهم النص عن طريق اللغة، طبعا بمساعدة القواميس وبمساعدة التفسير وبمساعدة عدة مصادر أخرى. وفي من رجع إلى تفسير معين وحتى ترجمة باللغة أخرى، وترجمة عن خلال ترجمة إنجليزية أو أردو مثلا. ففي أساليب مختلفة. وهل في فرق، يعني بتلاحظي فرق كبير لما بيكون ترجمة القرآن مباشرة من اللغة العربية أو من خلال لغة تانية؟ طبعا ممكن في يعني الفرق بين هذه الترجمات ممكن نقول كبير بعض الأحيان، وليس بكبير جدا بعض الأحيان أخرى، ولكن نرى اختلافات حسب الأسلوب أيضا. مش دائما سهل أن نقول ما هو السبب بالضبط للفرق، ولكن نرى أن من يرجع إلى اللغة على الأقل عنده يفهم المفردات وكيف المفردات في القرآن يعني مرتبطة بالبعض. بعض الأحيان نفس المفرد في أماكن مختلفة في النص صح، وبعض الأحيان أيضا أن المفردات اللي مرتبطة بنفس الأصل الثلاثي يعني طبعا عندهم شيء من المعنى مرتبط بالبعض. فمن يرجع إلى النص الأصلي، لا أقول أنه بضرورة هذه الترجمة تكون أحسن، ولكن على الأقل يكون يعني أقرب للغة ممكن. يعني دائما الصعب، لأن ندخل دائما لما أتكلم عن الترجمات المختلفة دائما نرجع إلى السؤال من أي ترجمة أحسن من أخرى. بعد لا يعني كلهم ناقصة وكلهم عندهم شيء. أوكي، طيب هلأ إذا رجعنا، لأنه من خلال خبرتي الخاصة بحس إنه اللغة النرويجية لغة فقيرة مقارنة باللغة العربية أو اللغة الإنجليزية. يعني عدد المفردات أقل، يعني أنا عندي استطاعة أكبر للتعبير عن نفسي باللغة الإنجليزية أو اللغة النرويجية أو عفوا العربية أكثر بكتير من القدرة باللغة النرويجية. يلي بنعرفه إنه القرآن صعب كتير وفي مفردات يعني خاصة باللغة العربية. كيف بيتم ترجمتها هاي؟ كيف بيتم إنه إيصال نفس المعنى بلغة مثل اللغة النرويجية أو أحدى من اللغات الإسكندنافية؟ هو مستحيل يكون نفس المعنى. دائما في فرق بين المعنى الأصلي والمعنى في أي لغة أخرى. يعني مهما يكون المترجم
شاطر ويعرف كل شيء، ولكن يعني مستحيل يكون نفس اللفظ بنفس المعنى. أوكي. يعني هذا مبدأ. وطبعا بعد الأحيان تشوف المعنى أبعد، بعد الأحيان يكون أقرب، بعد الأحيان يعني واحد مترجم كمترجم، وأيضا إذا قرأت الترجمة تشوف يعني بعد الأحيان تحس بنفس الإحساس لما تشوف أو تسمع الكلمة. ولكن هذا نادر. أظن أكثر شيء تحس بشوية نقص، وفي الكلمات يعني مفردات طبعا، ولكن أيضا في النحو، أيضا في يعني مركب الجملة، كيف الجمل مركبة. هذا مهم جدا أيضا. صح. ليس فقط كل كلمة لحد ذاتها، لكن كيف مكون الجمل مع كلمات مع بعض. أوكي. هلأ أنت اللي كنتي عم تحاولي تعمليه إنه عم تحاولي تدرسي أو تفهمي تأثير الإسلام على المنطقة الإسكندنافية. وهذا الشيء اللي خلاك يدفعك إنه تتعمقي بالقرآن وترجمة القرآن، ولا في شيء تاني؟ لا، العكس. هذا كيف تثير أو تصور أكثر شيء تصور السكان هنا عن الإسلام والمسلمين. هذا الشيء بدأت أنا أدرسها أخيرا، مش في البداية. أوكي. ما كان هذا مهم لي من قبل، فهذا بحث أكثر شيء، يعني مش شيء مهمة شخصية هكذا في البداية، ما كانش. فهل يعني أنت بتقصدي إنه التأثير الاستشراقي على المجتمع دفعك إنه تحاولي تبحثي عن صورة تانية للإسلام أو العالم الإسلامي؟ مش بالضرورة. لا مش بالضرورة. يعني في الأول أنا ما كنتش مهتم جدا بهذه الصورة أو الاشتراك التاريخي بالنرويج، ما كنت عارف عليها. يعني في بدايتي أنا، في دراستي أنا، أوكي. من البداية ما كنت عارف عن هذا. فهذا فقط أخيرا لما اكتشفت، يعني لما بدأت أن أبحث في ترجمات وأبحث في النصوص القديمة النرويجية، يعني مش قديمة جدا، 150 200 سنة. وجدت أنه في من كتب عن الإسلام حتى في القرن 1800 في من كتب على الإسلام. ما كنت أعرف هذا من قبل طبعا. طب وكيف من خلال ملاحظتك كيف كانت هاي الكتابات؟ هل هي كانت منصفة أو وصفية؟ منهم وصفية، يعني خاصة في مجال التاريخ، ولكن دائما بنظراتهم طبعا. وعن بعد ما كانوش عندهم علم عميق عن المنطقة أو عن الإسلام كدين أو عن الحضارة الإسلامية والحضارة العربية. فدائما في صورة سطحية وصورة وليس صورة واحدة. في مجال أكاديمي درسوا خلال النصوص، يعني في ذلك الوقت النرويجيين اللي درسوا، يعني النرويج كبلد أكاديمي صغير في السن. الجامعة الأولى للنرويج كونتها في عام 1811. هذا ما وقت الاستقلال، والدستور المستقل في 1814. فيعني كوطن نرويجي صغير في السن. وهذه الجامعة طبعا من السنوات الأولى كان عندهم ناس درسوا اللغة العربية. أوكي. ولماذا؟ لماذا؟ سؤال جميل. لأن اللغة العربية كانت مهمة لفهم اللغة العبرية.
واللغة الإبرية لماذا مهم؟ بسبب الديانة المسيحية. بالضبط. وأيضا أخذوا يهتموا بالحضارة العربية والحضارة الإسلامية كمجال خاص، ولكن في البداية كان اللغة العربية وسيلة للغات أخرى سماوية أخرى. وهي بال1800 بتوقع أنه اللغة العبرية كانت تقريبا لغة ميتة، هي تم إعادة إحيائها تقريبا، يعني لغة مؤخراً. النصوص وليست اللغة هي المتكلمة. وهيوها يعني القواميس وهكذا، يعني كونت بعد هذه الفترة. ترجمة الكتاب المقدس البايبل كمان قديمة للغات الاسكندنافية؟ نعم، أقدم من القرآن على كل حال. أكيد. الأول في هذا لا أقول الدنماركية تكون على كل حال تكون إلى اللغة الدنماركية، صح؟ لأن كان اللغة الدنماركية هي اللغة المكتوبة من 1500 وشيء إلى 1800، فترجم، ولكن الآن لا أتذكر بالضبط كأي سنة. ولكن هو أقدم من ترجمة القرآن بكثير. طبعا وأكثر من واحد قبل. هل كمان تم إعادة ترجمة البايبل أكثر من مرة؟ طبعا أكثر من مرة، أكثر بكثير. وترجمة القرآن على فكرة إلى اللغة النرويجية يعني مصدرة أول مرة في 1980، فإلى السويدية قبل، وإلى الدنماركية قبل أكثر قدما. هل هذا بسبب أنه حتى استقلت النرويج وحصلت على اللغة الخاصة فيها بعدين يعني بدأت الترجمة؟ يعني هذا بفترة طويلة بعد الاستقلال. يعني أكثر من 170 سنة. ففي أسباب أخرى أظن. كان واحد أستاذ بتاريخ الدين بلمشنكة كان ترجم القرآن بإكماله، ولكن غير مصدور، كان فقط في مخطوط. أوكي. غير مطبوع. غير مطبوع. هذا في بداية القرن 1900. ولكن المترجم الأول من 1980. واحد أستاذ في الجامعة كمان، أينر بارك. 1980. طب إذا بدنا نرجع لموضوع تأثير الإسلام على الدول الإسكندنافية، قديش أثر ترجمة القرآن على النظرة للإسلام، وكيف كانت قبل؟ أكيد أثر، ولكن لا أعرف إذا ممكن نقول كيف أثر بالضبط. الآن طبعا معظم سكان النرويج لما يتكلمون عن القرآن، إذا كلموا أصلا عن القرآن، فيقولوا يتكلمون عن القرآن وكأن هو النص، الترجمة هو النص. طبعا فهذا الشيء الأول. الفرق بين النص والترجمة يعني هذا الشيء مش مفهوم جدا عن عامة الناس. وشو صار بالمعنى لما يترجمه هكذا، يعني مش جدا شيء
مش شيء جدا متوفر عند الناس طبعا. مم. فلما يكتبون مثلا في جريدة أو شيء ولكن في القرآن يقول أن وكذا، فطبعا يعني شيء مترجم بمعنى المترجم. أوكي. ويأثر على فهم الدين وفهم الإسلام بشكل عام، ولكن ما أظن هذا السبب فقط للفهم معين. شو الأسباب الأخرى؟ ما هو المصدر؟ أين يبحثون عن علم؟ وكيف يفهمون هذا العلم؟ طبعا في الآن الناس مفردات أو كلمات مثل حجاب أو جهاد أو هذه المفردات طبعا متوفرة الآن، وكل واحد يفهم، يعني كل واحد يظن أنه يفهم معناته. حتى كلمة إسلام، حتى كلمة مسلم يعني. وطبعا باللغة النرويجية لما يستعملون هذه الكلمات العربية، عربية الأصل، فيفهموها بفقط المعنى الاصطلاحية، والمعنى اللغوية غير موجود في الكلمة، غير موجود أصلا. فطبعا لما واحد عربي يستعمل كلمة، أي كلمة، يعني كلمة حجاب أو أي كلمة، فطبعا يعني المعنى اللغوية موجود في موجود في الخلفية يعني هكذا. لا يحتاج جهد حتى يفهمه. ومع ذلك فالفهم يكون يعني شوي سطحي أو حتى للعرب لا يعني طبعا. أوكي. طب هلا هذا بيدفعني لأسألك إنه شو أو أنت كيف تعرفتي على الإسلام؟ طبعا هذه قصة أخرى وقصة طويلة. أنا أكثر شيء أنا بحثت عن كيف أعبد الله، هذا هو كيفية كيف أعبد الله. أوكي. طيب إذا بدي أنت إذا أكون علاقة مع الله، هذا هو. وبعد ذلك طبعا يعني صار دراسات مناقشات عريضة طويلة هكذا. طب إذا بدي أنتقل للمفهوم الأكبر، يعني كالمجتمع، في أحداث معينة صارت خلت المجتمع أكتر يبحث عن المجتمع الإسكندنافي، إذا بدي عمم، أو النرويجي بشكل خاص، يبحث عن شو هو الإسلام؟ يعني في شيء فيق المجتمع على هذا الدين؟ طبعا السياسة الدولية دائما تؤثر على المناقشات المحلية. ففي السبعينيات مثلا لما صار الصحوة الإسلامية نوعا ما، وبعد ذلك الثورة في إيران وهكذا، يعني هذه الفترة كان في كثير مهتمين بفهم شو هذا شو هذا الدين، شو هذه الحضارة أيضا. فمثل هذه الأحداث طبعا يعني تؤثر على المجتمع، تؤثر على الناس في بحثهم على المعلومات عن الآخر. وفي ذلك الوقت طبعا يعني مش كل واحد يسافر. الآن كل الناس تقريبا يسافرون ويتعرفون على العالم. وفي أيضا يعني الأجانب أوسلو، أجانب النرويج كثروا بكثير، ومنهم المسلمين طبعا، ومنهم العرب، ومنهم المسلمين غير العرب. فهكذا خلطوا الناس بالناس أكثر. وخلى كمان هذا كمان وضع خلى الناس يريدوا أن يتعارفوا.
طيب هل كان إذا فكرنا بموضوع فترة زمن الصحوة الإسلامية، هل كان هذا له تأثير سلبي ولا إيجابي على فهم الناس للإسلام هون؟ أظن ممكن الاثنين. الاثنين. ممكن الاثنين. طبعا لأن دائما المهمة هذه أول شيء، أول ما يفتح واحد باب أن يكتشف، أن يفهم، أن يرى، أن يتعلم. لازم هذه المهمة السبارك يعني الأول. ف مش ممكن أن نقول فقط سلبي أو إيجابي. لأنه أنا مثلا بتذكر ب 11 سبتمبر كان التأثير سلبي. يعني بعد 11 سبتمبر الإسلام بالعالم الغربي مش مثل ما كان قبل 11 سبتمبر. طبعا. حتى انتشاره كان مختلف. طبعا. وتشوف يعني نظرة الناس للمسلمين كان طبعا سيء جدا، وليس فقط هذا هو، ليس فقط سيء. يعني من خلال هذا كله في أيضا من يريد أن يعرف، وفي أيضا من يريد أن يناقش، وفي أيضا يعني اهتمامات أخرى ليس فقط سلبية. ولكن طبعا يعني عاشوا المسلمين فترة صعبة، وما زالوا يعيشون فترات صعبة في المجتمع طبعا. أوكي. التأثير الثقافي، كيف أثر الإسلام على الثقافة المجتمعية حاليا أو تاريخيا؟ هلا هو دائما يعني هو بتوقع أنه كل شيء بيقودنا لهلا. يعني كل الأحداث اللي صارت بتوصلنا للنقطة تبع اليوم. فممكن ناخد السرد يعني. حتى اللغة مؤثرة باللغة العربية طبعا. في كلمات انخلال لغات أخرى بعد، هي أن انخلال اللغة السويدية والفرنسوية والإنجليزية. ولكن في أيضا تأثير ممكن يكون مباشر أكثر. مثلا في القرن قبل السابق سافروا كثير من كتاب سافروا وكتبوا عن الشرق الأوسط أو عن الناس، كيفيتهم العيشة وهذه الأشياء. ففي كان موج أورينتال موج في المود، وحبوا الأشكال والألوان بشكل يعني بصورة رومانسية نوعا ما. فأيضا هذا نوع من تأثير، وهذا يكون إيجابي أكثر شيء، وأيضا نوع من سلبي مكشوف فيه. ممكن يكون إيجابي بالنسبة للغربيين وسلبي بالنسبة للشرقيين. ممكن كمان. نعم. لأن الصورة دائما غير صحيحة تماما. دائما في شيء يعني ولو رومانسي وجميل، ولكن يعني وكأنهم ليس بالناس، ليس دائما في نقص، يعني دائما وكأنهم ليس بناس بكل أفكارهم وأحساسهم شيء من الخيال. نعم. دائما في شيء خيالي من الناحية السلبية أو الناحية الإيجابية. شو بتعرفي عن ابن فضلان؟ ابن فضلان حسب ما نعرف يعني ممكن هو الأول أو من الأولين اللي سافر واجتمع مع الفيكينج وكتب عليهم في 900. هو مات في 923 أظن ميلادي. فهو كان سفير
عباسي، وسافر في الفولغا، النهر اسمه فولغا. اوكي. ممكن يكون يعني هو سموهم الروس، ممكن مرتبطين بالفيكينج السويدي أو النرويجي، أظن هذا خيالي أكثر شيء، ولكن في تشابه. وهذا النص طبعا هو كتب عليهم، وكان هذا النص مهم جدا في النرويج في قرن 1800 وشيء، لأن كان عندهم قليل من المعلومات عن تاريخهم الخاص. فاستعملوا النصوص العربية، نصوص المؤرخين العربية لفهم تاريخهم الخاص. فهذا نقول شيء إيجابي أثر عليهم بكثير. بعد ذلك طبعا في آثار أركيولوجية أكثر، واكتشفوا مصادر أخرى وكذلك. ولكن في البداية وفي هذا القرن 1800 كان قرن جدا مهم بالنرويج، لأن الوطن جديد، يعني البلد كدولة جديدة، ولازم يكونوا يعني فكر إجماعي مع في الشعب، وعندنا تاريخ، وعندنا عرض، وعندنا كرامة، وعندنا يعني والعرب من خلال هذه النصوص لعبوا دور في هذا البنية الأيديولوجية في هذا الوقت. وترجموا بعد لهي أشياء، مثلا ترجموا من ألف ليلة وليلة قطعة صغيرة، ولكن إلى اللغة النرويجية الأصلية. هذا مهم عندهم، إلى أنه كان مترجم إلى اللغة، يعني حيوا اللغة النرويجية الأصلية، أو كما قالوا اللغة النرويجية الأصلية، عن طريق هذه المترجمات. قصص قصيرة. نعم، من قصص قصيرة والجزئيات هنا وهناك فقط. ولكن أيضا كان من الأكاديميين النرويجيين اللي جمعوا الجزئيات من المؤرخين العرب وترجموا أيضا إلى النرويجية بعد ذلك، بعد قرن على فكرة. ولكن يعني المهم جمعوا حتى يكونوا صورة على أنفسهم عن خلال هذه النصوص. يعني الرحالة المسلمين والعرب كان لهم دور كبير ببناء الهوية الوطنية النرويجية. نعم. ممكن نقول هكذا. شوية مبالغة، ولكن ممكن نقول هكذا. وطبعا هم بنوا على اليونانيين، وبنوا عليهم، بنوا على علم الجغرافيا عند اليونانيين، ولكن سافروا أيضا وكتبوا أيضا وضعفوا معلومات أخرى. بعد لهي معلومات خيالية، لأن ليس فقط العكس، حتى العرب لما كتبوا على النرويجيين أو على الاسكندنافيين يعني بشكل عام ضعفوا بعض الخيال كمان، بعض النقط خيالية. في شخصيات تانية غير ابن فضلان كانت مهمة بالنسبة لبناء الثقافة النرويجية أو الاسكندنافية؟ نقول أكثر منهم، يعني الإدريسي والغزال، يعني مؤرخين. مش أبو حامد، لا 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 الغزال هو واحد مؤرخ. أوكي. نعم. لا أتذكر الآن أسماءهم، ولكن يعني كان مجموعة مؤرخين من تقريبا وقت 800-900 ميلادي، وممكن 500 سنة أو شيء من ذلك الوقت. مؤرخين مختلفين كتبوا على العالم بصفة عامة، وطبعا يعني النرويجيين اهتموا بالجزئيات اللي كان مرتبطة بهم بالمنطقة.
شو أهم الأشياء يلي أثر فيها الإسلام على الثقافة النرويجية؟ هل في أشياء واضحة أنه هذه أساسها إسلامي أو عربي إسلامي اتبنتها الحضارة النرويجية شو ولا نقول، زالت القهوة؟ مثلا؟ ممكن نقول أيضا أن من خلال السويد، لأن طبعا السويديين كان عندهم علاقة عميقة بالدولة العثمانية، وكان ملك من ملوك السويد كان في الدولة العثمانية مدة 5 سنوات أو شيء، وتعلم كثير من الأشياء مثل كفتة وهذه الأشياء المأكولات وكذا. الأكل فرجع إلى اسكندنافيا من خلال هذا الفترة. فنقول يعني أثرت على النرويج تاريخيا في التوابل أو قهوة أو بعض العادات وهكذا. ولكن نقول العرب تعثر أو الإسلام تعثر على النرويج صعب واحد يقول شيء معين هكذا. يعني ممكن إذا بحثنا أوكي ممكن نقول إنه الشوت بولغ كرات اللحم السويدية هي من أصل عثماني. نعم، هذا حسب المؤرخين هذا هو. هذا صح يعني. أوكي. مثير للاهتمام. إذا على الأقل شيء واحد. أوكي. طبعا بفترات ما قبل إدوارد سعيد، مثل ما حكيتي أنت، بيتم وصف العالم الشرقي بنظرة شوي رومانسية. بعد ما أجى إدوارد سعيد أعاد النظر بهي الكتابات، مش كلها طبعا، يعني هو استخدم يمكن أكتر شيء الكتابات البريطانية والفرنسية. ما بعرف إذا شاف أي شيء من النصوص النرويجية. لا ما أظنش. فكيف أثر الاستشراق على الباحثين المعاصرين اللي بيدرسوا الإسلام واللغة العربية والشرق الأوسط؟ هل تغير نوع البحث ومجالات التركيز؟ نعم طبعا، يعني خلال النصف الثاني من القرن 1900 تغيرت كثير اهتمامهم أكثر، يعني أولا ليس جالية كبيرة، يعني نتكلم عن أشخاص ليس جالية أشخاص، ولكن يعني أخذوا أن يسافروا أكثر وأن يتعرفوا على ثقافة بشكل أعمق ومباشر. وأخذوا أن يتكلم عن الناس وليس فقط أن يقرأ الكتب. فطبعا يعني أخذوا أن يستعملوا مصادر مختلفة، وممكن أخذوا صورة عام وأوسع بسبب المصادر المختلفة طبعا والأساليب المختلفة. مثلا الأسلوب الأنثروبولوجي غير أسلوب الفيلولوجي، يعني واحد يقرأ كتب أكثر شيء أو يقرأ النصوص. ولكن اللغة طبعا دائما يكون أساس لكل هذا، حتى واحد يفهم
النص أو يفهم كيف يتكلمون الناس وكيف يفكرون الناس. كل هذا مبني على اللغة وعلى فهم ليس فقط اللغة كوسيلة هكذا، ولكن اللغة كثقافة، كحضارة، كتاريخ طويل. وهذا ما حببت أكثر شيء أن أدخل في المفاهيم، يعني ما يسمى بتاريخ المفاهيم. أوكي، هلأ لما بدنا نحكي عن الإسلام وتأثيره على المجتمع، بدنا طبعا وجود المسلمين بالنرويج مانو وجود قديم جدا. يعني الجاليات الإسلامية اجت على النرويج يمكن بعد الحرب العالمية الثانية، صح؟ نعم، أكثر شيء يعني في أواخر ستينيين أو سبعينيين أكثر شيء ستينيات وسبعينيات. نعم بالضبط. فبحس أنا إنه وصول الإسلام لهذا البلد وبداية ممارسة طقوس عبادة مختلفة عن الموجودة بهي البلد. مثلا كمان أشياء بتتعلق بالإسلام، مثلا نوع الأكل اللي الناس هي بتقدر تأكله، نوع الشرب اللي الناس هي بتقدر تشربه. هذا كله بيضيف طابع على المجتمع. قديش كان سهل بالنسبة لهي الجالية إنه تندمج بهذا المجتمع؟ الجيل الأول جو للخدمة، جو للشغل، وممكن أيضا فقط الرجال جو. وبعد ذلك يعني بعد فترة ممكن 15 سنوات جابوا الأهل، جابوا أطفال. وطبعا لما يجيبوا الأهل والأطفال لازم يكون حياة أكثر شيء. لذلك بدأوا أن يبحثوا عن مأكولات ودراسة للأطفال ومساجد، ليس فقط ليصلي صلاة الجمعة هكذا بالخف، ولكن ليدرس الأطفال في المساجد وهكذا. فبدأوا أن يكونوا حياة، وليس بسهولة، أكيد ليس بسهولة. كانوا دائما يعني في طرف المجتمع، ما كانوش داخلين المجتمع، ما كانوش يشاركوا في المجتمع، كانوا في الطرف يشتغلون، يهتموا بأغراضهم هكذا. بعد ذلك الجيل الثاني والجيل الثالث دخلوا المجتمع ودرسوا وبدأوا يعني أن يشارك في كل مستوى في واشتغلوا هكذا يعني. فغير طبعا غير الوضع بالنسبة لهم. المشاركة أصعب، لأن اللازم الذين هنا من قبل لازم يتركوا المكان، لازم يفتحوا ويتركوا المكان ويفتحوا يعني الأفكار والمجال ممكن يعني يفتحوا لأداة جديدة. الأولين كانوا في الطرف وكانوا يعني ما طلبوا كثير. وبعد ذلك لما تغير هكذا مع الجيل الثاني والثالث، ويعني كثرة الأجانب أيضا وكثرة المسلمين أيضا، طبعا صار صدمات أكثر في المجتمع وأيضا لقاءات أكثر. وكمان كان في وصار في وصول لديانات تانية كمان بعد، صح؟ مثل الهندوس أي طبعا في نفس الفترة والبوديزم. كيف هذا التعدد الديني أثر على أنا بحس إنه هلا أنا عشت بأكثر من مدينة بالنرويج. عشت بألتا وعشت ببرغن وعشت هون بأوسلو. فبحس إنه التعدد الديني بأوسلو أسهل من المدن الأصغر. يعني المدينة الكبيرة طبعا دائما يعني في
أكثر من شيء. آه أنا من مدينة صغيرة بالنرويج اسمها لارفيك. ولما كنت صغيرة هناك ما كان ولا شيء مختلف عن البعض، يعني كلهم بيشبهوا بعض. كلهم يتشابهوا البعض. وحتى هذه المدن الصغيرة الآن شوف يعني في أجانب وفي حتى النرويجيين الأصل مختلفين، العادات التقاليد والأفكار يعني فتغير المجتمع في كل مستوى مع الوقت. وطبعا المدن الصغيرة مع المدن الكبيرة ليس نفس الشيء أكيد. شو رأيك، شو الفرق الأكبر بين ألطا مثلا أو أوسلو؟ هلا مثلا بألطا لما كنا مثلا بدنا نصلي الجمعة ما في مسجد هناك، كانوا مستأجرين بيت ومعتبرينه هذا المسجد يعني، فبنجتمع كل المسلمين يعني بغرفة واحدة كافية لنا كلنا لحتى نصلي الجمعة. حلو. ايه باقي الصلوات يعني خلص بصلي الواحد ببيته لأنه مش لازم يعني. بس مثلا هون في أكتر من جامع وواحد ممكن يروح بكل الصلوات يصلي يعني، فهذا مثلا فرق. طبعا فرق والنوع ما يعني، لأن الأيام زمان كان المسلمين أقل وكان هم الآن متفرغة أكثر، يعني الجالية أكبر ومن ناحية طبعا يعني هذا حلو، ولكن ويشتغلون مع بعض، عندهم اللجنات مع بعض وكذا، ولكن يعني كمان تفرغ أكثر مما كان. مثلا في شغلة بتذكرها إنه هلأ بالعالم العربي ما منواجه أي مشكلة لحتى يكون مثلا المناسبات الدينية الكبيرة مثل العيد، إنه يعني موضوع اللوجستي ما فيه أي مشكلة، يعني في مساجد كبيرة بنروح بنصلي. فأنا بتذكر لما كنت عايش ببرغن مثلا أو حتى هون ما في أي مكان بيوسعنا، فأنا ممكن يحجزوا ملعب نصلي بملعب كبير. نعم. أو ممكن يحجزوا مثلا ببرغن كانوا يحجزوا دار الأوبرا. فالمكان فكان أنا بالنسبة لي كان هذا يعني رمز كتير غريب إنه هذا دار الأوبرا، يعني رمز المودرنزم والفن، وكيف بيسمحوا إنه المسلمين، لأنه النظرة للمسلمين مختلفة يعني بعد 11 سبتمبر، إنه كيف بيسمحوا لهي الناس اللي هي بيمثلوا بالنسبة لكتير من الناس إنه هدول الأكثر راديكالية أو الأكثر تطرفا إنه يجوا لهذا المكان ويصلوا فيه. فأنا أول مرة رحت يعني دار الأوبرا مشان أصلي كنت دائما عم أفكر بهذا الموضوع. شوف كيف نحن كمان بدأنا أن نفكر بهذه الطريقة عن أنفسنا. بالضبط. فهي واحدة من التجارب مثلا اللي عشتها بي. شفت. نعم. ولكن يعني حبينا نصلي صلاة العيد فقط خلاص. هذا ما كان. وتكبيرات فقط أيوة. تكبيرات العيد وخلاص للفرح يعني مش ما معقد أكثر من هيك. كان قبل سنة أو سنتين كنا نحتفل بعيد في قدام رودهوسة هنا. طبعا فذكرت يعني منذ 30 سنة كنا في هيك يعني الطابق الأسفل في بناية صغيرة هناك. والآن نحتفل في وسط المدينة. واو جميل. بس يعني شيء جميل جدا أنه يعني خلال وقت قصير 30 سنة في تطور طبعاً. كتير كبير. نعم. بس بنفس الوقت هذا التطور بيجي معه تحديات كبيرة، يعني مثلا فرص العمل. نعم. بالنسبة للمسلمين ما بعرف يعني أنت قديش في عندك خلفية، بس في معاناة يعني واضحة إنه يحصلوا على عمل، خاصة إذا كانت الأسماء بيحملوا أسماء نعم. واضحة مسلمة، محمد، عبد الله، عبد الرحمن. هذا المشكل موجود، وأيضا لأن هم الآن يدخلون في كل مجال العمل. كما قلت يعني في البداية كانوا في الطرف، ومش أي واحد يعني ولا واحد يهتم بهم لأنه كانوا في الطرف.
الآن دخلوا المجتمع. وطبعا إذن يكون يعني هذه المشاكل تتوفر. وفي للأسف من يغير الاسم ويحاول بأي طريقة أن يدخل يعني تحت المبدأ هذا، كيف نقول أو شيء. للأسف. هل فكرة تغيير الاسم جيدة أم سيئة؟ لا أقول جيدة أم سيئة، يعني في من يغير الاسم لسبب معين، سبب شخصي، وفي من يغير لأن يحاول أن يتأقلم مع المجتمع. فإذا يعني يكون على رغبته أو من رغبته، يعني هذا هو الفرق. إذا يكون على رغبته ويحس بحزن أو غضب أو شيء ويغير لأن ما يعني يحس بأنه ما عنده اختيار، فهذا الشيء مؤسف جدا ومعار. يعني عار على المجتمع ما يخلي الناس بأسمائهم، مش يعني أنا بحس أحيانا إنه بحاول أحط يفكر من وجهة نظر المجتمع اللي أنا عايش فيه. مثلا المجتمع بالعالم الغربي تم تغذية المجتمع من خلال وسائل الإعلام، يعني البروباغندا والميديا، إنه هاي الفئة من الناس خطيرة. ودائما يعني الهدم أسهل من البناء بكتير. يعني ممكن بمقال واحد أنا شوه جالية كاملة ومحتاج لعشرات المقالات لحتى أرجع صلح هاي الصورة. فأنا بحس إنه هي المشكلة مش بالناس اللي عم بتمارس العنصرية، بس المشكلة بالمنهجية اللي خلت الناس توصل لهذا المكان. نعم. والعكس صحيح. يعني إذا نحن نعاكس هذه الصورة بنفس الشكل أو بنفس الطريقة ونعتقد أو نظن أنه كلهم هاك، يعني المجتمع هذه ما تريدنا وكلهم هاك، يعني فما في أي حل، إذا ما في أي تطور. فلازم لازم نبحث عن حل كيف نخرج من هذا الطريق السلبية. في شي حلول واضحة أو في شي مبادرات واضحة لحتى تخفف من هاي أكيد في حلول مختلفة وكثيرة. يعني بالنسبة لي أنا كنت دائما أحس أن مهم جدا أن نجد اللغة، كيف نتكلم عن الإسلام، عن الدين، عن هذه الأشياء باللغة النرويجية. يعني بأن نجد ونكون نوعا ما اللغة النرويجية مناسب لنعبر على المعاني بطريقة صحيحة ومفهومة بالنرويجية للنرويجيين. وأيضا يعني وأيضا يعبر المعنى اللي نريد أن نعبر عليها. فهذا دائما صعب، لأن طبعا اللغة النرويجية هي مرتبطة بثقافة النرويجية التي مرتبطة بالدين المسيحي وبأفكار معينة وهكذا من زمان. ونريد الآن أن نعبر على الدين الإسلامي اللي هو طبعا في تشابهات وفي فرق. وكيف نجد، يعني كيف نترجم مصطلحات وكيف نترجم اللغة، كيف نتكلم عن اللغة بلا هذه الخلفيات بلا خلفيات السياسية دائما. لأن دائما المفاهيم السياسية دائما تكون يعني من خلفيات كيف نتكلم. كما قلنا يعني إذا كلمنا عن جهاد وحجاب وهذه
الأشياء اللي دائما متوفرة في المجتمع وفي المناقشات وفي الخطاب. طبعا يعني نفهمها بفهم واحد، بسياقة صحيح، في سياقة واحدة، وكيف نتوسع، يعني كيف نواسع هذه اللغة، كي يكون مكان في اللغة لأكثر من معنى، للمعنى الاصطلاحي، المعنى اللغوي مع بعض، لمفاهيم مختلفة مع بعض. فهذا دائما كان بس ليش في يعني ليش بعض الكلمات مخيفة بالنسبة للمجتمع، مثلا الحجاب أو الجهاد، أو يعني إذا مثلا مثال واضح، ليش الحجاب ممكن يكون مخيف بعض الأحيان؟ شو سبب عدم فهم المجتمع الأوروبي بشكل عام؟ يعني مش بدي حدد النرويجي، لا موضوع الحجاب. اسألهم. لأنه مرتبط بمعنى معنى معين، وأيضا بأداة معينة، يعني بفهم معين لأداة معينة أو لحكم معين كمان، أو أحكام إذا قلنا يعني أحكام إسلامية، أحكام شرعية، بفهم هكذا محدد. يروا السطحيات ولا يروا ما تحت أيوة. ما تحت السطحيات. إذا قلنا يعني إذا أخذنا مثلا كلمة حجاب، فمعنى كلمة حجاب سطر، صح؟ حاجز، هذا يسطر. ممكن يعني الكلمة هذه في القرآن سطر على القلب، يعني واحد لا يريد أن يفهم ولا يريد أن يشوف الواقع، فهذا شيء آخر تماما. ولكن جزء منه يعني صح. موجود في الكلمة. هذه المعاني موجودة. ولكن يعني إذا سئل أي واحد هكذا ما معنى حجاب، معنى شيء تغطي المرأة المسلمة رأسها، فهذا ما عنده معنى. إذا بدي أرجع لموضوع ترجمة القرآن، كيف أهم الترجمات أو الترجمات المستعملة الأكثر استعمالا باسكندنافيا للقرآن، كيف بيوصفوا هاي المصطلحات أو كيف بيتم ترجمتها، مثل الحجاب، الجهاد؟ خلينا نأخذ كلمة إسلام أوكي. ومسلم، يعني هي أيضا يعني كلمات عندها معنى لغوية، وبعد ذلك معاني اصطلاحية. ففي من المترجمين رجعوا إلى اللغة وقالوا هذا في اللغة اسمه يعني إسلام، في اللغة معنى استسلام، معنى واحد كيف نقول استسلام، يعني أوبري ساي underkasta ساي، يعني هذه الكلمات دائما نستعمل باللغة النرويجية. ولكن في الكتاب لما ترجم إسلام نيم، يعني مثل اسم. أوكي. بدون أي ترجمة. البعض منهم والبعض ترجموا إلى النكاس أو بيبلسة هنيبلسة. فتشوف الفرق يعني، لأن إذا ترجم إسلام فيكون معنا الدين كنظام بأحكام يعني أركان وهكذا، وهو صح النظام بأركان. ولكن أيضا هناك معنى فعلية، واحد يعمل شيء، المسلم يعمل شيء، المسلم الإسلام هو شيء مش مرة واحدة، مش اسم، ولكن مصدر بالضبط.
ولكن ككلمة باللغة النرويجية طبعا يعني فقط اسم وليس بمعنى المصدر. فاسم الشيء، الاسم الشيء معين محدود وليس بشيء يفعل. صح. في شيء أمثلة ثانية ممكن تتذكريها؟ كثير من نفس النوع. إيمان مثلا، أو مؤمن كمان. هو واحد يعني كمان عملية. شوف بعد الأحيان تشوفي أيضا في ترجمات القرآن تشوفي فرق بين كلمة الإسلام وكلمة مسلم. بعد الأحيان تشوفي المترجم يترجم كلمة إسلام كلون هكذا، وكلمة مسلم مترجم حرفي لأنك أصل الاستسلام لله. الاستسلام بمعنى في كلمات نرويجية طبعا. فتشوف يعني يفرقون بين هذا الاثنين. وهذا أيضا نقطة مهمة في ترجمة القرآن، لأن الإسلام يكون مرتبط بالنظام، وبالنظام اللي كون في الجزيرة العربية 1600 وشيء، مرتبط بالرسول صلى الله عليه وسلم وهكذا فقط. ولكن الكلمة مسلم في القرآن طبعا مرتبط يعني يوسف، إبراهيم والأنبياء القديمة كمان. فشيء فالدين من قبل الإسلام هو امتداد نفس الإسلام. الدين صح. قبل وبعد الرسول محمد صلى الله عليه وسلم. وفي كلمتين مع بعض هذه المعنى الواسع يكون. إذا شوف فقط كلمة واحدة ليس مع البعض، وكأن معنى الإسلام كدين نظام غير مسلم كواحد مرتبط أو يعمل هذا الدين. أوكي. تقريبا. في هل عم يتم إعادة ترجمة القرآن مرة تانية؟ هلأ بالوقت الحالي؟ نعم. طيب. أظن في ممكن مكمل أو قريب. وقديش له علاقة إعادة أو ترجمة القرآن بالوضع السياسي لأي لغة يعني هل الأحداث السياسية والعسكرية إلى بعد بترجمة القرآن، وكيف إعادة ترجمة بعض الآيات؟ ممكن نرى بعض المترجمين يناقشون مواضيع مرتبطة بالسياسة أو مرتبطة بأحداث، ولكن أكثر شيء في الهوامش وليس في النص نفسه. أوكي. في الهوامش تشوفي يعني ليس كل مترجم يكتب هوامش طبعا، ولكن كثير منهم. وهناك أكثر من السياسة والمناقشات وكيف نفهم الوضع السياسي المعاصر وهذه الأشياء. ممكن أوكي. وممكن أيضا تطور من الصدر الأول إلى الصدر الثاني من نفس الترجمة في هذا المجال. إصدار يعني أول وإصدار. أوكي. يعني ما يعني بحس إنه غطينا كتير أشياء. ما بعرف إذا في عندك شيء بتحبي تضيفيه؟ أوكي. فشكرا كتير.
شكرا لك. شكرا كتير لكم، وبتمنى إذا عجبتكم الحلقة تشاركوها مع أصدقائكم، تساعدونا تكتبوا لنا بالتعليقات رأيكم عن الحلقة، وتابعوا الحلقات الماضية. كان معكم أنا علاء سامي من بودكاست غربيين، ومعنا من وراء الكاميرا عايشة جول. شكرا.